اكس بوكس سيريوس اس صدر قبل 4 سنوات تقريبا، وكان جهاز ثوري وقتها، لكن كان من الممكن ان يكون اعظم كونسول على الاطلاق لولا غلطة وجشع واستغلال مايكروسوفت. لكن رغم ذلك الجهاز فيه ايجابيات لا تعد ولا تحصى، وايضا يقابلها بعض السلبيات سنذكرها كلها في هذا المقطع، وايضا سنتعرف عن مواصفات الجهاز بشكل شامل وما يقابلها من تجميعات البي سي ومن منهم يحقق قيمة افضل، وهل يمكن الاعتماد على هذا الجهاز حقا ام لا. ولكي اجيب على كل هذه الاسئلة واعطيك الصورة الكاملة، اشتريت اكس بوكس سيريوس اس مستعمل من السوق المحلية حوالي 240 دولار. لكن قبل ان ابدا في المقطع، اذا مقدر المجهود ساعدني على تفجير هذا الفيديو، حلمي ان يصل الى 100,000 مشاهدة. ركز معي جيدا، اذا اكملت الفيديو للاخر بدون سكيب وشاركت المقطع وفجرت اللايك والاشتراك سنصل الى هذا الرقم او ربما اكثر من ذلك. اما الان دعونا مع الاهم. للاسف حالة العلبة سيئة نسبيا، وهذا امر مزعج قليلا بالنسبة لي، لكن ليست مشكلة كبيرة لان الجهاز مستعمل من الاصل. البائع زودني بيد تحكم اضافية، وللعلم الجهاز ياتي بواحدة فقط، اما بقية المكونات مجرد كابل HDMI مع كابل باور للتغذية. واخيرا وصلنا الى ضيف اليوم. كنت اعرف ان حجمه صغير جدا، لكن لم اتوقع ان يكون بهذا الحجم، صراحة جدا صغير. لاحظوا شكله جيدا اذا قارناه ببعض الاشياء، تقريبا اختفى بالكامل. اما جودة التصنيع ورغم انها من البلاستيك الا انها جيدة جدا ومقبولة. يمكن استخدام الجهاز في الوضع العمودي او المائل، بالنسبة لي الوضع العمودي افضل، وكأنه تجميعة قزمة او تجميعة صغيرة. اما المنافذ او الازرار، لدينا في الامام زر للتشغيل مع منفذ USB، ومن الخلف وصلة ايثرنت. من الجيد وجودها، لكن لحسن الحظ ان الجهاز يدعم الواي فاي، لهذا سيكون استخدامها قليل جدا مع 2 USB وطبعا 1 HDMI، وايضا يوجد مكان لاضافة تخزين خارجي. المكان هذا مخصص لحلب جيوب المستخدمين، لان ارخص وحدة اللي هي حجمها حوالي 500 جيجا تسعر بحوالي 90 دولار في موقعهم الرسمي، تقريبا نصف سعر الجهاز، فاكيد انهم جابوا العيد من هذه الناحية. ومن حيث المواصفات يجب القاء نظرة على الاي بي يو او الاكسلريتد بروسيسنج يونت، ومعناها باختصار ان المعالج او الكارت متواجدين في نفس الشريحة. الجهاز يستخدم معالج من AMD يحتوي على 8 انوية بسرعة تصل الى غاية 3.6 جيجا هرتز، وكل هذا على معمارية زن 2 اي سلسلة رايزن 3000. المعالج هذا تقريبا بنفس قوة معالج الاكس بوكس سيريوس اكس والبلاي ستيشن 5، ورغم انه شبيه جدا بمواصفات معالج رايزن 7 3700 اكس، الا ان هذا الاخير اقوى لان فيه سرعات وكاش اعلى. ورغم ان الموضوع نسبي، الا ان المعالج يعتبر تقريبا مساوي للمعالجات التالية. اما الكارت فلدينا شريحة مبنية على معمارية RDNA الثانية اي من سلسلة RX 6000 بسرعة تصل الى غاية 1650 ميجا هرتز. امر هذا ادى الى توليد 4 تيرا فلوبس. اقرب كارت عليه على الورق هو كارت RX 580، لكن كما نعرف موضوع التيرا فلوبس مش دقيق ابدا. وايضا معمارية الاكس بوكس سيريوس اس احدث من معمارية بولاريس، وناهيك ان الاكس بوكس الصغير يمتلك سلاح اقوى وهو الاوبتمايزيشن، فباعتقادي انه بقوة الجي تي اكس 1660 او الار اكس 590، لانه ايضا جي دي دي ار 6 بحجم 10 جيجا. كما قلت قبل قليل الكلام هذا عن اي بي يو، يعني ان كل شيء مشترك. وبما ان لدينا 128 بت، طبيعي وجود ربع شرائح ذاكرة. توفر مساحة 8 جيجا للاستخدام العام، وتأتي بسرعة 224 جيجا بت. اما 2 جيجا الاخرى المتبقية فهي مخصصة للنظام وتتواجد في الخلف، لكن تأتي بسرعات اقل هذه المرة 56 جيجا بت. الكت هذا عبارة عن بي سي مصغر لكن غير قابل للتخصيص. اذا كنت تحلم بشيء مثل هذا للبي سي، اود ان اخبرك انه يوجد كيت شبيه جدا تم اطلاقه من قبل AMD في الربع الثاني من سنة 2021 بمسمى AMD 4700S ديسكتوب كيت، لكن غير متوفر ابدا، وايضا سعره مرتفع جدا. وفوق كل هذا يحتاج الى كارت شاشة خارجي. المهم خلونا مع الموضوع الاساسي. اما من حيث التبريد يعتبر ممتاز ومبتكر، لان المروحة تدفع الهواء الساخن خارج الشبكة، وهذا الامر جعل الجهاز هادئ تماما. اما الهيت سينك ياتي بحجم جيد جدا رغم صغر حجم الجهاز، وياتي ب3 انابيب حرارية او هيت بايب مع قاعدة نحاسية في الاسفل. صراحة اعتبرها كافية جدا وممتازة، لان التي دي بي لا يتعدى 100 واط، وهذا شكل الباور في الجهاز كيوت وجميل وصغير ولا يحتوي على اي كابلات. اذا ضربنا 12 فولت في 13.75 امبير سنكتشف ان الباور بقدرة 165 واط، وفعلا يحتوي صديقنا على 165 واط. قد يبدو رقم قليل، لكن يعتبر كافي بالنسبة لهذا الجهاز. واخيرا التخزين، يحتوي صديقنا على SSD NVMe بحجم 512 جيجا، والجيد انه PCIe Gen 4، وصراحة كان سريع جدا بتجربة مرضية الى ابعد الحدود، خصوصا في التنقل ما بين الالعاب. لكن للاسف المساحة المستغلة كانت صغيرة، حوالي 360 جيجا فقط. بالنسبة لالعاب اليوم تعتبر نقطة ضعف صراحة. واعرف سؤالك جيدا عزيزي المشاهد، لماذا لا نغير ال SSD بواحد اعلى 2 او 4 تيرا ونحل
حل المشكلة من جذورها. الصراحة حل ممتاز جدا، لكن للأسف لا نستطيع، لأن ال SSD مشفر بنظام حماية خاص يمنع تغييره، وذلك لإجبارك على شراء تخزين خارجي بسعر فلكي. توجد بعض الطرق والحلول لتغيير الحماية واستبدال ال SSD بواحد أعلى، كنت أرغب في تجريبها في بادئ الأمر، لكن سيكون المقطع طويل جدا. لكن لكي نكون صرحاء، الأمر هذا صعب على المستخدم العادي لأن فيه تكاليف إضافية، وأيضا يلغي الضمان ويجبرك على فتح الجهاز، لذلك جنبت الفكرة من الأساس. لو ألغت مايكروسوفت هذا الأمر المزعج لكان الجهاز أفضل بكثير. يمكن تركيب تخزين خارجي في حالة واحدة، وهي في تخزين الملفات أو لعب ألعاب الجيل القديم. أما الآن خلونا مع طريقة فتح وتنظيف الجهاز، لأنه متسخ بشكل واضح جدا. أول شيء سنحتاجه هو بعض المعدات، لأن أشكال البراغي تختلف عن الشكل العادي. أولا انزع هذه الأغطية البلاستيكية لتأتي في الأطراف، يجب نزعها بلطف دون خدش الجهاز. أما إذا كنت تفكر في شراء إكس بوكس مستقبلا، يجب فحص هذا المكان للتأكد من أن الجهاز مفتوح أم لا، وبعدها سنجد تحتها هذه البراغي. بمجرد فتحها اسحب الغطاء البلاستيكي إلى الخارج. من الجيد أنه يحتوي على اسفنجات لتقليل الاهتزاز وايضا للحمايه. لاحظوا كميه الغبار المتراكمه، فعلا امر مزعج. ومره اخرى يجب فتح كل هذه البراغي، وبعد الانتهاء من ذلك يجب نزع الغطاء العلوي بهدوء شديد. ورغم صغر حجم الجهاز الا انه متين جدا، لان كل المكونات محشوره في الداخل. اما هذه اللوحات فهي خاصه بالباور والواي فاي والبلوتوث وغيرها، وطريقه نزعها ايضا جدا بسيطه. انزع البراغي واسحبها للخارج. الامر الممتاز فيها انها لا تحتوي على اي كابلات مزعجة. لاحظوا كمية الغبار جدا كبيرة. وملاحظة، أول كابل وجدته هو كابل المروحة، كما هو ظاهر متسخة جدا بسبب الغبار الرطب المتراكم. الشيء المزعج هو براكت الهيت سينك، صراحة سيئة جدا. ذكرتني بالإكس بوكس 360. الصراحة كان من الأفضل استخدام طريقة أخرى، وهذا شكل المعجون الحراري مترسب وقديم جدا، وحتى اللوحة مليانة غبار بشكل كبير جدا. سأغسل بعض الأجزاء مثل البلاستيك والهيت سينك. قد يبدو أمر غريب لكن عادي، يجب فقط تنظيفها جيدا. بعدها سننظف القطع بهدوء تام. إذا استمر الوضع على هذا المنوال أخشى أن تصبح القناة قناة روتين يومي. المهم، وبعدها يجب تنظيف القطع جيدا. بما أن اليوم فيه بعض الرياح، ربطت القطع بأسلاك صغيرة لتجنب وقوعها. وفي انتظار جفاف القطع استغليت الوضع ونظفت بقية الأجزاء الحساسة. استخدمت فرشاة صغيرة لإزالة الغبار. يجب التنظيف بحذر شديد جدا لأن القطع حساسة، وللحصول على أداء جيد يجب تغيير المعجون الحراري. بالنسبة لوضعي استخدمت واحد من أفضل الماركات في العالم، أنتي H1 من نوكتوا. أما الآن فالجهاز أصبح جاهز للتجارب. لكن قبل ذلك يجب التحدث قليلا عن الكنترول أو جهاز التحكم. يتوفر بثلاث ألوان، أبيض وأسود، وللأسف لا نملك اللون الأزرق. وأيضا من الجيد أنها تأتي بتايب سي ليعتبر منفذ المستقبل. وأعظم ميزة أنها تدعم البي سي بدون أي مشاكل ولا وجع رأس. ومن حيث التصميم مريح وجميل ومستوحى من كنترول إكس بوكس 360، خصوصا أن الفرق بينها وبين إكس بوكس 1 تقريبا لا يلاحظ. الشيء الجميل هو وجود تكستور أو حبيبات صغيرة في الأماكن التي تلامس اليد، تخفف من التعرق قليلا وتساعد في مسك الكنترول بشكل أفضل. وللأسف اليد تحتاج بطاريات خارجية. بالنسبة لي أمر مزعج وجيد في نفس الوقت. مزعج لأن البطارية الداخلية عملية أكثر، وجيد لتجنب تلف بطارية اليد الداخلية، خصوصا أن سعر اليد حوالي $50 أو ربما أكثر من ذلك قليلا. حسنا، وصلت إلى هذه النقطة من الفيديو متحمس لمعرفة أداء الجهاز وإليك بعض النتائج. Call of Duty Warzone 120 إطار بتجربة سلسة جدا، ورغم أن الجرافيك مش خارق لكن أرفع القبعة للجهاز. وصراحة وبكل روح رياضية، مستحيل أو صعب جدا أن تحقق أداء مثل هذا تجميعة $250. والأمر هذا ينطبق على معشوقة الجماهير فورتنايت. أيضا يستطيع الجهاز تحقيق 120 إطار. جربت أيضا محاكي طيران فلايت سيميليتر ليعتبر تعذيب لأي هاردوير، ورغم أن الإطارات متواضعة حوالي 30 إطار إلا أن الجرافيك كان ممتاز. وصراحة بالنسبة لسعر الجهاز يعتبر أمر ممتاز جدا. والأجمل أن الجهاز يستطيع تشغيل جراند 6 القادمة بقوة، على الأرجح ستصدر في العام المقبل. أتوقع أنها ستحقق أرباح مهولة للشركة. ولن أتكلم كثيرا عن أداء الجهاز في الألعاب لأن كلكم تعرفوا أداؤه جيدا. أما الآن دعونا نتكلم عن بعض مميزات الجهاز. أولا، الجهاز يدعم الألعاب القديمة مثل ألعاب الإكس بوكس 1 والإكس بوكس 360، وحتى أنه يدعم ألعاب أقدم بكثير مثل لعبة بلاك. لعبة
اللعبة هذه صدرت للسوني 2 وأيضا للإكس بوكس أوريجينال. حاليا أمامي إكس بوكس كلاسيك أو إكس بوكس سيريوس اس. أنا ألعب لعبة بلاك لكن على الجهاز الأحدث. فعلا أمر خرافي جدا. الميزة هذه ورثناها أبا عن جد وتعتبر ميزة عادية جدا لمجتمع البي سي، لكن بالنسبة للكونسول أمر رهيب جدا. مثال على روعة هذا الأمر مثلا لعبة ريد ديد الإصدار الأول رهيبة جدا، تحكي عن انتقام جون مورستون لصديقه آرثر. ببساطة غير موجودة على البي سي لأنها حصرية للكونسول، لكن لحسن الحظ نستطيع أن نلعبها بدون مشاكل. ثانيا السعر مقابل الأداء. الصراحة وبكل روح رياضية الجهاز يقدم قيمة أفضل من أجهزة البي سي، لأنه ممكن تشتريه بيد تحكم واحدة بحوالي $220، وبهذا السعر مستحيل أو صعب جدا أن تجد جهاز يقدم نفس الأداء. وأيضا الكونسول لا يحتاج شاشة مخصصة، يعني وصله بتلفاز وريح أعصابك، عكس البي سي اللي يحتاج معدات كاملة. فصراحة الكونسول يستحق النقطة بجدارة. ثالثا سهولة الاستخدام. الكونسول أسهل بمراحل من البي سي وغير معقد بتاتا، ولا يحتاج إلى تعريفات للقطع أو برامج أو خبرة كبيرة. افتح الجهاز وحمل ألعابك المفضلة والعب بشكل مباشر. وأيضا تجربة اللعب في الكونسول أمتع من البي سي، وطبعا هذا رأيي الشخصي فقط. رابعا الجهاز يدعم الماوس والكيبورد. النقطة هذه جبارة جدا جدا، ورغم أن مش كل الألعاب تدعم الكيبورد والماوس إلا أنه أمر جيد حقا. خامسا خدمة الجيم باس الأسطورية، ورغم أنها لا تدعم كل الألعاب إلا أنها جبارة حقا وفيها الكثير من الألعاب الجيدة. سادسا هدوء وصغر حجم الجهاز. بالنسبة لي الهدوء كان ممتاز جدا، لأن صرف الطاقة أو نظام التبريد كان جيد كما شرحنا قبل قليل. أعرف أنه توجد إيجابيات كثيرة، أتمنى أني لم أنسى أي نقطة. إذا تعرف نقاط أخرى ذكرنا في التعليقات. أما الآن دعونا مع السلبيات. أول سلبية لمنعت الجهاز من أن يكون واحد من أعظم الأجهزة هي التخزين. ببساطة أولا أتفهم أن الجهاز بحجم 512 جيجا لأنه أصلا بسعر مناسب، وأيضا أتفهم ارتفاع سعر التخزين الخارجي، ممكن يكون هدفهم أرباح أكثر. لكن الأمر الذي لا يمكن تبريره إطلاقا هو عدم القدرة على تغيير ال SSD. الأمر هذا أعتبره حركة حقيرة جدا لنهب اللاعبين، ورغم أنه يمكن كسر الحماية وتغيير التخزين، لكن الأغلب لن يفعل ذلك. وأيضا لماذا التخزين متواجد في قلب الجهاز؟ كان بإمكانهم أنهم يصمموا باب صغير لتغيير التخزين دون الحاجة لفتح الجهاز بالكامل. وفي السوني 5 عبرة لكم، فعلا أمر مزعج. ثانيا رضينا بال 512 جيجا وتقبلنا الوضع كما هو ووكلنا أمرنا لله. لماذا نستطيع استخدام 360 جيجا فقط؟ مع أحجام الألعاب الفلكية وجدت نفسي أني أعاني بشدة. ثالثا القيمة السيئة مقابل السعر، أو بالأحرى يوجد حلول أفضل. لحظة مفتاح، ما هذا التناقض الرهيب؟ قبل قليل قلت أنه قيمة جيدة. حسنا كلامك صحيح عزيزي المشاهد، لكن كما يقول الشوالي خلوني نحكي وخلوني نعبر. السيريوس اس صحيح يحقق قيمة جيدة مقابل البي سي، لكن بالنسبة للكونسول وضعه جدا مختلف. اولا متأكد ان اي شخص يشتري الاكس بوكس سيريوس اس سيفكر في تطوير التخزين، لان ال 360 جيجا لن تكفي حتى لاربع العاب كبيرة، وستحتاج بشدة لتطوير التخزين لسعر اقل وحدة كان حوالي $90، يعني ان سعر الجهاز سيكون اكثر من $300. بينما صادفت بعض اجهزة السوني 5 نسخة الديجيتال بحوالي $330 فيها تخزين أكبر ويدعم تغيير التخزين. وأكيد لن أحتاج لإخبارك أنه أقوى من السيريوس اس. النقطة الأخيرة ليست قاعدة، لأنها تعود إلى الأسعار في بلدك، لأنه في الجزائر أو ربما المغرب أيضا تدخل بعض الأجهزة مستعملة من أوروبا عن طريق ما يسمى الكابا أو الحقيبة بأسعار معقولة نوعا ما، بحكم أنه يوجد الكثير من الجالية المغاربية المقيمة في أوروبا، فياريت كل واحد يخبرنا بالأسعار في بلده. إذا وصلت إلى هذه النقطة من الفيديو علق بتم لكي أعرف أنك صديق وفي للقناة. كان معكم صديقكم مفتاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.